السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الثاني من شرح قارئ الشاشة للمكفوفين على نظام الأندرويد تولكباك. في الجزء السابق تعرفنا عن كيفية قراءة نص طويل كلمة بكلمة أو حرفا بحرف، وكيف يمكننا أن ننسخ كلمة معينة من النص أو حرفا مثلا، وكيف يمكننا أن نقرأ النص سطرا بسطر، كما تعرفنا كيف يمكننا أن ننسخ ذلك السطر. وتعرفنا على بعض الإيماءات التي نحتاجها في عملية النسخ، وقلنا بأننا نضع أصبعنا في الأسفل ثم نسحبه إلى الأعلى ثم إلى اليمين، أو نضع أصبعنا في الأعلى ثم نسحبه إلى الأسفل ثم إلى اليمين. أنا الآن أتحدث لكم عن آخر نسخة، فالنسخة لم يعد هناك فرق بين الإيماءتين. إن شاء الله في هذا الجزء سنتعرف عن كيفية تعديل النص في مربع التعديل. أنا لدي نص مثلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم هناك خطأ ما، الميم أنا كتبتها نون، وأريد أن أصلح الخطأ. كيف يمكننا أن نعود إلى ذلك النص؟ هذا ما سنتعرف عليه في حلقتنا لهذا اليوم. إن شاء الله ننطلق في الشرح. نفتح الواتساب. واتساب تابي ميساج زون دو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن أخذ هذا النص رغم أن يعني ليس فيه أي أخطاء، أو أفضل أن أخذ نص آخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا فيه الأخطاء، حتى نقوم بتعديل الهاء بالتاء مربوطة. نذهب على نسخ. ميساج كوبي. قالنا تم نسخ الرسالة. نذهب على طبي ميساج أو اكتب رسالة، ونقوم بالإيماء التي ذكرناها. نضع أصبعنا، يعني نسحبه من الأسفل ثم إلى الأعلى ثم إلى اليمين. يعني قبل أن نسحبه يجب علينا أن لا نلمس أي عنصر، أن نكون نقف على مربع التعديل. هذا جري التعديل، اكتب رسالة، مربع تعديل. إذن ثم بعد ذلك نقوم بفتح الإيماء. قال لي قائمة تولكباك. سنذهب على خيارات التعديل، هذا كنا قد ذكرناه في الجزء السابق. نذهب على لصق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن أقرأ النص كامل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه القناة التقنية التي ستجدون فيها كل ما يتعلق بأمور التقنية من تطبيقات وشروحات للمبتدئين وكل ما ترغبون فيه بغرض إثراء المحتوى التقني. هذه القناة ستكون متاحة للجميع. سنقدم فيها شروحات تعليمية للمكفوفين والمبتدئين بشكل عام، وأيضا سنستعرض فيها بعض التطبيقات التي ستفيد الجميع بإذن الله. نأمل تفاعلكم مع القناة، والسلام عليكم. إذا كما تلاحظون المكان الذي كان يجب أن تكون فيه التاء مربوطة فيه الهاء، لأنني كتبت هذا النص باستخدام الإدخال الصوتي من جوجل. الآن أنا أريد أن أعود بسرعة إلى البداية. كيف يمكنني هذا؟ نقوم بفتح قائمة تولكباك ونذهب على خيارات التعديل. نذهب على placer le curseur au début. يعني نقل المؤشر إلى البداية. هو قال لنا début du champ، يعني بداية النص.
Modification en قد cours. السلام. قد تختلف الكلمات من هاتف إلى هاتف. إذن الآن سنتصفح النص حرفا بحرف بواسطة الزرار رفع وخفض النص. زر رفع الصوت سيقوم بتقديمنا في النص. مثلا السلام عليكم سيقول لنا ألف لام سين لام ألف وإلى آخره. نجرب. ألف قال لنا لام سين لام ألف ميم. أنا أريد أن أتصفح كلمة بكلمة. قبل أن ننتقل إلى التصفح بكلمة بكلمة، يمكننا التصفح في النص بسحب أصبع واحد من الأعلى إلى الأسفل. مثلا عين لا ي كاف كم. هاو نحن الآن نتصفح النص بأصبع واحد، نقوم بسحبه من الأعلى إلى الأسفل لنتصفح النص. إذن نكمل. أنا أريد أن أتصفح النص كلمة بكلمة. نقوم بوضع أصبعنا في الأسفل ثم إلى الأعلى ثم إلى الأسفل في إيماءة واحدة. Langue parlée. قال لنا لونغ بارلي. Cadence. Lien. Commande. عناصر التحكم. عناوين. Paragraphe. فقرات. إذا كنا نريد أن نتصفح فقرة بفقرة. أنتم. نقطة. ورحمه الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه القناة التقنية التي ستجدون فيها كل ما يتعلق بأمور التقنية من تطبيقات وشروحات للمبتدئين وكل ما ترغبون فيه بغرض إثراء المحتوى التقني. هذه القناة ستكون متاحة للجميع. وإلى آخره. ليني هذه سطر بسطر. القناة. والسلام عليكم. مو هذه هي التي سنحتاجها. إذن أقوم بإرجاع النص إلى البداية. Modification en cours. السلام. أنتم قال لنا السلام عليكم. نقطة. ورحمة. نحن نريد أن نقوم بتعديل هذه الكلمة. نقوم باستعمال حرف بحرف. كاركتير الأحرف. ثم نقوم بالتصفح في النص إما عن طريق السحب من الأعلى إلى الأسفل، وأيضا إن قمنا بالسحب من الأسفل إلى الأعلى فإننا نعود إلى الخلف. إذا كنا نريد أن نتقدم في النص أو أن نقدم النص فيجب علينا أن نسحب من الأعلى إلى الأسفل. ألف لام هاء لام ألف هاء. ها هي هاء. Supprimé. Gbord. Mais a bien été supprimé. K. X. F. C. Espace. F. X. Langue suivante. جارنا. ميم. إذن السلام عليكم. Modification en cours. السلام. هاء. Espace. هاء. هناك طريقة يسير بها التوك باك، وهي إن كنا نريد أن نحذف مثلا هاء. إسباس. لا، إذا كنا نريد أن نحذف هاء يجب علينا أن نكون أن نقف على إسباس، ولكن أحيانا هذه قد لا تعمل. أنا الآن أقف على إسباس لأجرب. Gbord. Espace a bien été supprimé. قام بحذف مسافة. إسباس. ورحمة. Modification en cours. إذن أنا أقوم باستعمال طريقة أخرى. هاء. مثلا هذه هي الهاء. أنا الآن قمت بترجيع النص بواسطة زر خفض الصوت. أقوم بالضغط على زر رفع الصوت حتى يكرر لي نفس الحرف، يقول لي هاء.
الآن أضغط على زر الحذف. حذف. Gboard. A bien été supprimé. قال لي ها كانت سبريمي، يعني تم حذف هاء. لام. تاء مربوطة. الآن أقوم بإضافة تاء مربوطة بشكل عام. Modification en cours. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن مرحبا بكم. صار هناك ورحمة الله وبركاته. Modification en cours. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه القناة التقنية التي ستجدون فيها. أريد أن أقوم بتعديلها. Cadence. Lien. Comment. Titre. Paragraphe. Ligne. Mot. Caractère. أتعمد التفصيل Mot. حتى تتضح الفكرة ويفهم الجميع إن شاء الله. وبركاته. نقطة. مرحبا بكم في هذه القناة التقنية. التقنية. القناة. Caractère. Langue parlée. Caractère. Mot. حذف. Gboard. Espace. A bien été حذف. A bien été supprimé. أيضا إذا كنا نقف على كلمة معينة مثلا القناة، فإذا ضغطنا على زر الحذف فهو سيحذف لنا آخر حرف في تلك الكلمة. ألف مكسورة. تاء مربوطة. قم بإضافة تاء مربوطة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه القناة التقنية التي مسافة. Gboard. هذا. حذف. Espace. A bien été supprimé. حذف. مسافة. هذا. مدفع. Modification en cours. السلام عليكم Caractère. كما قلت يعني ربما تواجهكم بعض المشاكل في هذه تعديل النص. ألف لام قاف نون ألف هاء. Espace. Espace. هاء. أنا الآن أريد أن أقوم بتعديل هاء. قمت بالرجوع إليها بواسطة زر خفض الصوت، ثم أضغط على زر رفع الصوت. هاء. حذف. Gboard. A bien été supprimé. قال لي هاء كانت سبريمي. ألف مكسور. تاء مربوطة. ألف تاء. Modification en cours. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه القناة. أنا الآن قمت بتعديل هذا النص، يعني لا أقوم بتعديله كله حتى لا أطيل عليكم. الآن أنا أريد أن أقوم بحذف هذا النص كامل. أأتي بقائمة توكباك. Menu Talkback. Option de modification. ثم أذهب على خيارات التعديل. Option de modification. Placez le curseur à la fin. Coller. Tout sélectionner. نذهب على tout sélectionner. Texte sélectionné. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه القناة التقنية التي ستجدون فيها كل ما يتعلق بأمور التقنية من تطبيقات وشروحات للمبتدئين وكل ما ترغبون فيه بغرض إثراء المحتوى التقني. إذا سيقرأ للنص كامل. للجميع. أضغط على حذف. حذف. Gboard. Texte effacé. قال لي تكست إفاسي. تم محو النص. Affichage des. كان هذا هو درسنا لهذا اليوم. في الجزء الأخير سنتطرق إلى بعض الإعدادات المهمة التي يجب تعديلها. لن نتطرق إلى جميع الإعدادات، يعني سنتطرق إلى الإعدادات المهمة فقط، وهي التي سنركز عليها كثيرا، لأن افتراضيا تكون بعض المشاكل في توكباك. مثلا يقول لنا appuyez deux fois pour activer انقل مرتين للتفعيل، أو نقل اسحب لنقل العنصر، والعديد من الكلمات. نحن سنتعرف عن حل لهذه المشاكل. إذن أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.